السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد. مرحبا بكم في بوتيك شمس الضحى مود من مدينة مكناس الخاص ببيع الاكسسوارات من البلاكيور من النوع الممتاز. اليوم ان شاء الله سويت لا دوموند ديال بزاف ديال لي كليون ديالي انهم كيدومونديو الخواتم ديال الماكياج، فقررت لا فيديو ديال اليوم يكون على هاد الخواتم ديال الماكياج جديد الموديلات اللي يلاه دخلوا اخر مخرج من السوق. فهي موديلات شبيهه بموديلات الذهب، موديلات من البلاكيور الممتاز من نوع الاكس بي. الوغ غنبدا نوريكم الموديلات اللي كاينين، فمتوفر عندنا تقريبا ازيد من 50 موديل. نبداو بهذا الموديل هذا. لا مارغريت ديالو شويه كببره عامره، والخاتم جاي خوازي كيضيق من واحد القنت وكيوسع من واحد القنت. هذه طاي 8. فانا كل واحد نحاول نوريه لكم مزيان. الموديل ديالنا هكا كيجي ملبوس. الثمن ديالو هو 120 درهم. نمشيو للموديل الثاني، نمشيو لهذا الموديل هذا. حتى هو المارغريت ديالو على شكل شميشه، والخاتم ديالو جاي فيه بحال اللي جات واحد بالدوغي واحد بالارجونتي. هكا غيكون واضح اكثر. نمشيو لهذا الموديل هذا. حتى هو طاي 8. لا مارغريت حتى هي كبيره شويه. لو دوزيام باك فيه جوج كروازي، واحد فيه الحجرات واحد سامبل. حتى هذا الموديل هذا الثمن ديالو 120. نمشيو لموديلات اخرين. عندنا هذا الموديل هذا مارغريت صغيره. الخاتم الثاني واحد جاي مشبكه وواحد جاي فيها الحجرات. حتى هذا طاي 8.
نمشيو لموديلات اخرين. عندنا هذا الموديل هذا الموديل باقي جديد. الخاتم الثاني تجي بحال شكل شي حصيره والحجيرات وواحد الخطوط سامبل في الوسط ولا مارغريت متوسطه، ما كبيراش بزاف وما صغيراش. هذا الموديل كيجي رائع، كيجي زوين. كذلك 820 درهم. طاي 8 كذلك. فانا حاولت ان نجمع لي الطاي كل حاجه بوحدها باش كل سيده على حسب لي طاي اللي كتلبس. فانا نسيت ما وريتكمش الموديل قبل منه كيفاش جاي. ندوزو دابا نسيو هذا الموديل. الموديل ديالنا هو هذا. نمشيو لدوطخ موديل. نمشيو لهذا الموديل هذا. حتى هو طاي 8 مارغريت متوسطه والخاتم الثانيه هي بحال شكل النقش ديال الفاسي بالحجارات. الثمن ديال هذا الموديل هذا كذلك 120. نمشيو لان نوتخ موديل. نمشيو لهذا الموديل هذا. مارغريت بحال شميشه مقوقعه ولا باق الثانيه هي كامله دوغي وفيها الحجارات. فكاع هاد الموديل اللي غنوريكم كلهم الثمن ديالهم 120. نمشيو لموديل اخر. نمشيو لهذا الموديل هذا. متوفر كذلك عندنا في طاي 8 طاي 9 وطاي 7. مازلنا العديد من الموديلات. عندنا هذا الموديل
لاباك الثانيه سامبل وفيها واحد الخط دايز بالحجارات جي عالي شويه، من الحجارات كذلك مدهونين. هذا طاي 8. نشوفوا هذا الموديل ديالنا كيجي باين وكيجي سامبل او ميم طون. كذلك متوفر في طاي 9. فمازلنا موديلات اخرين مازال موريناكمش. عندنا هذا الموديل هذا اللي جاي بحال شكل سنسله من هنا، بحال شكل ضفيره، وحده ارجونتي وحده دوغي ولا مارغريت متوسطه. نمشيو لهذا الموديل هذا، مارغريت حجره وحده سامبل، والخاتم الثاني كيتشابهوا بجوجهم فيهم الحجارات. موديل اخر عندنا هذا الموديل هذا جاي بحال شكل ضفيره، هذا طاي 28. فكل ما هاد الموديلات شبيهين بموديلات ديال تب من البلاكيور الممتاز اللي ما تيكحلش، لحقات يكونوا انوكسيدابل، كتكون فيهم واحد لاطوش من الفوق ديال الذهب. هذا موديل اخر، موديل سامبل ديال توجور من نوع الاكس بي طاي 9. خواتم بجوج كيتشابهوا رقيقين وفيهم واحد لا مارغريت سامبل في الوسط. نمشيو لهذا الموديل هذا، عبارة على الويد، الخاتم الاول بحال الثاني في الشكل مارغريت صغيره على شكل ورده. هذا طاي 9.
فكنحاول انني نوريكم كل خاتم بالديتاي ديالو باش الناس اللي ماشي من مكناس ما ياخذوا الحاجه حتى يشوفوها مزيان. الموديل ديالنا هو هذا، يجي بهذا الشكل. نمشيو لموديل واحد اخر. عندنا هذا الموديل هذا سامبل، الثاني ديالو كروازي، والاول فيه غير حجيره. نقدروا نديروهم بجوج، نقدروا نفرقوهم نديرو غير كل واحد بوحدو. حتى هذا متوفر عندنا في لي طاي، عندنا في 9 وفي 8. نمشيو للموديل الثاني، نمشيو لهذا الموديل هذا. هذه لا مارغريت ديالو، وهذه لا دوزيام باك، فهي فيها حجرات مدفونين بالارجونتي والدوغي بحال على شكل مربعات واحد حدا واحد. عطيت سعود هاد لا باك. حتى هذا الثمن ديالو 120. مازالي مع ستيلات اخرين مع اشكال اخرى. عندنا هذا الشكل هذا داير كامل خوازي، واحد سامبل واحد فيه الحجارات مع مارغريت صغيره عباره عن حجره سامبل. هذا طي 10. عندنا هذا الموديل هذا مارغريت حجيره، وهذا كيتموج ما بين الارجونتي والدوغي. غنبين عليه الحجر كيف ما جاش باين مزيان. فوالا دابا باين مزيان. نمشيو لهاد الموديل هذا. هاد الموديل رائع بزاف، شي زوين بحال شكل الموديل ديال البنانه. الخاتم الثاني عباره على موديل ديال البنانه في الارجونتي، والخاتم الاولى مارغريت ديال الوريضه طي 10.
عندنا هاد الموديل هذا ديال العوينه، هو من نوع اكس بي طاية سود، متوفر كذلك عندنا في طاية 8 و 7. نمشيو لموديل اخر. هاد لو موديل ديجا دوزناه، غير هادي لاطاي كنا دوزناه في طاية 8، هذاك طاية 7. غنشوفو هاد لو موديل هذا اللي عبارة على وريقات تحجيرات، هذا طاية 7 كيجي سامبل وجميل. مثلا عندنا دوطخ موديل، هذا بحال الموديل اللي كنا وريناكم في الاول، غير كنا وريناه لكم كامل دوغي. هذا داخل فيه الارجونتي والدوغي، طاية 8. موديل تاني عندنا هاد الموديل هذا هو دوزناه، هذا طاية 9 سامبل حتى هو. مازالين مع دوطخ موديل. شوفوا هاد لو موديل هذا حتى هو باقي جديد، فوالا الطبعة ديال الكاليتي هي، فكلهم هاد الخوات مطبوعين. والخاتم الثاني ديالو ها هي. موديل اخر عندنا هذا الموديل هذا ديال الاكس مارغريت على شكل ورده، والخاتم الثاني على شكل اكس. هذا طاية 9. فهاد لو موديل كيجي زوين. هذا الثمن ديالو 120 درهم. نمشيو لهاد الموديل هذا غلط فيه الحجر بيض، كيجي عامر شويه. هذه الخاتم الاولى،
الغليظ ديالها معليش بزاف. الخاتم الثانية هي هذه، حتى هذا 820. فاللي كيبغي الخاتم الزواج شويه عامر، فهذا عامر نيت. عندنا هاد الموديل هذا رقيق زوين، الثاني ديالو مشبك كامل، والاول عبارة على وريضة كيجي عالي، كيجي بهذا الشكل. كذلك عندنا فيه طاي 9 طاي 8. عندنا كذلك هذا الموديل هذا، حجارة كبيرة في الوسط وحجارات منبتين صغار في الخاتم. هذا نوع اكس بي نوع طاي 9. كذلك عندنا هذا الموديل هذا بحالو بريزونطيناه في الاول، ما كان لا دوزيام ديالو كامل دوغي، مي هذا داخل فيه لي دو كولور، نص بالدوغي ونص بالارجونتي. هذا عطيه واحد التموج زوين. هذا طاي 9. كيبان الخاتم حسن. فكان هذا هو الجزء الاول من خواتم المارياج. ان شاء الله غادي نعاود نصور لكم دوطخ موديل.